الفرخ الخامس ضرب هذا، بسم الله ما شاء الله. خذ هو جرية. يا سلام، صحتين وهنا. نص كيلو ما بناخده، ما بناخده نص كيلو عن جد. يلا ما شاء الله. السلام عليكم، يسعد صباحكم اخواتي. الساعة هلا 4:30 الصبح، رح تصير 5، 4:30 يعني بين 4:30 و5، 5 إلا ثلاث. طالعين طلعت رحلة صيد جديدة، نضرب سمك الكرب إن شاء الله. هسه هلا فينا، اي هلا بنوثق لكم كل شيء إن شاء الله. طلع على الشوارع، رايحين عند صديقنا بيماني ناخده ونقول يا رب. خليكم معنا شباب. الساعة 4:33 نوصل على بيت أبي يمان. طبعا أبي يمان قاعد بحي راقي، يعني مو هيك شلون مكان بدبي، دبي الثانية يعني هون. خليكم معنا. عم يضرب شرار شايفها. طبعا ابي يمان رح نوصل لعنده. ايوه وصلنا عند ابي يمان، منزل الاغراض ليكو. شباب وصلنا على المي، نازل المي كتير يعني لدرجة لهون موصلة. هيك صديقنا ابي يمان اخذ اول دفعة من الاغراض، هلا عم ننزل الاغراض رح نجهزهم، نحط لهم طعم ونزت ونصور تجهيز يعني مثل العادة. نقول يا رب. هي هون عم ينصب هلا المناصب. خلينا نقول يا رب. لسه الدنيا عتمة يطلع الضوء منيح. نصبنا القصبات المكانات يعني، حطينا لهم جراس. هلا زتيناهم كلهم هيك. طبعا الطعم درة، درة او بليلة، لا مو بليلة، مصر بيقولوا له بالتركي، او عرانيس في علامة له. هاي الرابعة، هاي المكان. طبعا في حركة بالمي، وحطينا هون اثنين بيقولوا فيتر عراقي هذا او كلاب. طبعا ليكو فيه هيك هزة، فيه هزة الخفيف. حطينا اثنين، ثبتناهم هون بالحجرة، وهذاك واحد. نقرب عليه. هي الثاني ثبتنا، يعني ستة تبعاتنا هون. تبع صديقنا هنيك أبي يمان 8، 8 قصبات زيت. نشوف بجوز نفرد كمان. هاي المكان. هذا نهر هيك بكفي سد هو، ها هذا هيك بكفي هنيك. هاي أول فرخ طلعوا. ما لحقت صوره، كنت عم جيب الأغراض والله الحرام. طلعوا الأخ بيمان كيلو، ما بيمان بيطلع كيلو تقريبا. يلا يا رب، ها قول بسم الله. طبعا اخواني هاي طريقة بيمان، شنقلين او ابرتين، واحدة تحت واحدة فوق، وهون مساوي هو على ايده عجين ودرة وكذا شغلة حاطط له. هلا طلعنا فرخة عليه، هذا اللي صورناه، مرتبة ما شاء الله. زتها بيمان. ما شاء الله ممتازة. هاي الجرس. يا سيدي يا بيمان، هي لقمتك الزعتر مع الزيت والزيتون والتمر، جبنة وحلاوة. حقها والله العظيم ما لا تقدر بثمن يعني. يا سلام، صحتين وهنا. تفضلوا، هاي فطورنا الصباحي. بسم الله ما شاء الله. ضرب معنا على القصبة هون فرخ، إن شاء الله ما شفنا بس إن شاء الله مرتب. يلا أبو يمان، أنا المصور. بسم الله. هذا الثاني إن شاء الله، بس ليكو باين جري يعني، عفوا كارب. ما شاء الله. ايه لا كيلو ما شاء الله، كأنه معلق من تمه، من على جنب تمه، قصدي من عينه. جيبه شرم تمه ما. والله شرم تمه. ما شاء الله، يا سلام. هي الثانية، ها بسم الله. كمان هذا سمتي على قولة اخواننا العراقيين، سمتية. اللهم زد وبارك. هذا الفرخ هلا اجا، هذا الثالث كرب بس صغير، هذا حنرجعه. نحن الفرخ اللي بيطلع تحت الكيلو بنرجعه، أقل شي كيلو يعني. حرام ما لحنا نذبحه، نرجعه، نرجع نزتها. ضرب هذا، بسم الله ما شاء الله. خد يمان نسحبه، شغال هلا. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، والله كبير يا ابي يمان فعلا، والله يمكن كبير يا كيلو، نص كيلو والله. بسم الله ما شاء الله. هو جرية. الله أكبر، جرية. شوي شوي. الله ما شاء أكبر. الله. ما شاء طلع لك الله. اياه بجوز. اللهم صل على النبي. فرخ جري ضارب على الخرزة، فرخ جري كليين كليين بفش. ما بدي والله ما بدي اياهم، ممكن يشوفوا. الصياد والمغامر عمر، اشتراك لعيون الجري بنص ظهرية الحمراء من عنا وبس، مع اخوكم الصياد ابو يمان. فرخ جري على الكلاب العراقي، شي بفش القهر لعيون اخواننا العراقيين. الفرخ الخامس، بس صغار عم يطلعوا. عم يطلعوا صغار كيلو والله. شو؟ مشيها لوش المي مثل ما بيمشيها ذاك. عم يعملوا رياضة. نص كيلو ما. ما شاء الله، سمتي سمتي كله. هتحطه بالعياشة ولا ترجعه؟ لا، صغيرة. يلا. بسم الله. ها هاي الرجعة هذا. نص كيلو ما بناخده. ما بناخده نص كيلو عن جد. يلا رو رو رو، حاجن حاجن، خلص رو. هاي راح، توكل. خلينا نظبط سناراتنا ونزتهم ونقول يا رب ان شاء الله بلش الصيد. هلا الساعة 3:30 صارت. شباب هذا صيدنا اليوم ما شاء الله، 1 2 3 4 5، 5 سازانات أو كربات أو سمتيات وجرية. جرية بالمي ما طلعناها، لما نطلعها بنذبحها وبناخدها. أحجامهم مرتبة الحمد لله ما شاء الله. غوالي عم نضبضب رايحين على البيت، حاجة كفاها الله، تعبنا كثير والله. والجرية تبعنا بالمي، و5 سازانات كمان بالعياشة لما نطلعوا. لهون بتنتهي رحلتنا، نشوفكم برحلة جديدة، والسلام عليكم. يا رب بسم الله. هاي جريتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هدول اخذينهم على البيت، هون للشب وياكلوا. الحمد لله رب العالمين، هذا صيدنا. نشوفكم برحلة جديدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.